السلام عليكم. اليوم فيديو مختلف، اليوم فيديو جديد. فيديو شنو؟ فيديو التحديات. جاهزين؟ جاهزين. خليني نشرح لهم شوية على التحدي. شنو؟ التحدي شنو؟ هاي كم قلاص؟ خمس قلاصات وخمس اطعام: لبن، فراوله، برتقال، زبيب، مي. راح اشد عيونهم، منو يعرف اكثر واحد بيهم راح يحصل ويانا ايش قد؟ 25,000. إيه. يلا تعالوا شوفوا من يفوز، وكتبوا لنا بالتعليقات منو تتوقعون راح يفوز. احنا جاي نجهز التحديات، وهاي ريماس جاي تجهز التحديات، العصاير وترتيب. يلا هاي بريم. هلا متابعينا. هذا مطبخنا المتواضع. هلا متابعينا، هسه حطه. وهنا جاي نسوي الترتيبات مال التحديات، وانا جاي اكل خيار. okay. عندي رقصة لكم، عندي رقصة بعيد. شنو الوصفة؟ هاي شنو هاي؟ طبعا اليوم راح نسوي لكم مشهد فول. من تتوقعون يفوز؟ اني والله التحدي مال هذاك الفيديو العبارة، مو انا فزت مال يمين ويسار انا. انا اتوقع صراحة راح يصير المنافسة بين بنين وريماس، واحدة من عندك راح تفوز. طبعا هنا حاليا كملنا. يلا من تتوقعون راح يفوز؟ اني. اوه، راح خلينا نشوف من هسه، نشوف التوقع صحيح راح يكتب لنا بالتعليقات، راح نعطيه جائزة هديه كارته بالعشرة اللي يكتب بالتعليقات. هذا ايهم، علاوي، مريم، بنين، ريماس. انتوا تتوقعون راح يفوز؟ اكتبوه بالتعليقات من هسه. تمام، يلا خلينا نبلش الفقرة. ولد وبنيه، ولد وبنيه. يلا خلينا نشوف علاوي، تتوقعون راح يعرف ولا لا؟ يلا علاوي، اول شغله. مي. صحيح. شجعوه شجعوه شجعوه، ايش بيكم صارين؟ برتقال. wow، شنو هاي؟ لا علاوي، علاوي هنا خطيرة، هنا علاوي خطيرة، بس هذا صعب. زبيب. صحيح. لا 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 لا، وهنا تخوف. لبن. اوه. برتقال. لا، اخر شيء غلط. يلا هسه عرف اربع حاجات، خلينا نشوف المن السرة البنين. يلا بنين، خلينا نشد عيونك ونشوفك تفوزين. انا بداية الفيديو قلت اكيد بنين راح تفوز. يلا خلينا نشوف. لا لا، ما مبينة ما مبينة. يلا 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 يلا، اول شغلة نختارها. وخريدة غلا وخريدة. عصير ابو البرتقال. صحيح، هاي اول وحده. هذا صعب هذا. لبن. صحيح. لا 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 لا، لا. كلهم لواته ويعرفون. عنب. صحيح، هاي مو خوش شغله هاي. لا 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 لا. مي. wow، اخير شيء. لبن. صحيح، وهذا الاخير شيء. فراولة. اوه، بنين جابت خمس نقط، بس شنو، احنا لازم نكمل الفيديو حتى نشوف اكثر واحد يجيب نقط راح تتقاسم الجائزة. لحد الان انت المركز الاول. يلا كملوا الفيديو ويانا، خلينا نشوف مريم. وهسه مريم راح يصير دورها. يلا خلينا نشوف. ايه. سدوا عيونها زين، مو تزاغل وتعرفن كلهن. هسه لحد الان بنين عندها خمس نقط، نشوف من يقدر ينافس بنين. شو حلقها شلون تشرب؟ شوف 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 شوف. غير حلقها. وهاي عشان فاح غشاشة على غشاشة. لا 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 لا. يلا هاي. يلا يلا. خلينا نشوف مريم تفوز لا لا. يلا طيها. اول شيء. من راح ياخذ هاي ال 25؟ هذا. أو سوالة. اول وحده غلط. يلا يلا كملي. لا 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 يا مريم، ما كنا متوقعين هيك منك. ابو اللبن. صحيح. يلا كملي كملي كملي، يلا ريما اعطيها بعد. يلا. برتقال. صحيح. مي. عافية عليك. ترى عيونها. بعد بس صوص. بلي بلي بلي، شربت. لا والله شربيها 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 قبل الحين، مش قبل. لا علاوي علاوي. يلا علاوي، يلا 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 يلا. شنو هذا؟ ابو السوابله. صحيح. افتح عيونها مريم. 4 نقاط. هي وعلاوي متساويين 4 نقاط لحد الان. بنين المركز الاول. يلا. هسه المن الدور؟ ايه انا اشك انت ايهم ولا راح تعرف ولا واحد، بس يلا خلينا نشوف. يلا خلينا نشوف. يلا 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 يلا. سدوا عيونه، يلا سدوا عيونه، سدوا عيونه، سدوا عيونه. يلا حبايب، يلا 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 يلا. انتي وبنين انطوا، انت تعطي 2 وبنين تعطي 2 واخير واحد مريم تعطي شرب هذا. يلا. اذا تتوقعون ايهم راح يفوز، اذا جاب 3 نقاط هو راح يفوز. يلا يلا خلينا نشوف. يلا 1 2 كيو. ابوي. ابو شنو؟ قول ابو شنو؟ غلط، اصلا ماكو تفاحه هنا. يلا هذا شنو؟ هذا شنو؟ ابو شنو؟ ابو شنو؟ لبن. عافية عليك، هاي واحد. يلا علاوي، يلا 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 يلا. هذا شنو هذا؟ ابو تفاح. غلط. ابو مي. غلط غلط غلط. ابو المي، وينك عصير ابو المي؟ انت خبيل؟ يلا اشرب. مي. صحيح. شربي هذا. يلا خلينا نشوف. يلا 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 يلا. لا تكبونه. ابو ابو شنو؟ ابو شربي. شربت. عمي افتح عيونه، افتح عيونه. ادري شنو اعدام، بس قل لي هذا شو اسمه هذا؟ شنو؟ عصير. ابو شنو؟ هذا برتقال. برتقال. وهذا عنب، وهذا فراوله، وهذا لبن، وهذا مي. اما ابو التفاح وين ابو التفاح؟ انا اخذته. عمي ابو التفاح. لا لحد الان بني المركز الاول ووصل الدور ريماس. اذا لا موعدناه. اذا عرفتهن كلهن هاي الجائزه تقاسمونها في اثنيناتكم، واذا ما عرفتها كلهن الجائزه تروح البنين. يلا شدوا عيون ريماس، يلا شدوها. بنين سديها انت. احنا 5 واحنا 5، كل واحد يشرب واحد. تمام؟ خلينا نشوف ريماس تفوز ولا لا. شو تقولين ريماس؟ شو تقولين انت، تفوزين ولا لا؟ ايه. علي صوتك. ايه. تفوزين؟ ايه. يلا اول شيء بنين، يلا نعطيها عصير واحد، خلينا نشوف تعرف ولا لا. يلا بدون كلام بدون كلام بدون كلام. ابو الزبيب. صحيح. يلا علاوي، يلا علاوي، يلا يلا اعطيها واحد بسرعه. يلا علاوي شنو لو خيروك؟ يلا شنو هذا؟ فراوله. صحيح. يلا مريم. يلا مريم. يلا مريم اعطيها واحد. يلا مريم اعطيها واحد. يلا. لبن. صحيح. يلا ايهم، ايهم اعطيها واحد، ايهم اعطيها واحد. يلا شوي ارفع ايدك ارفع ايدك ارفع ايدك. مي. صحيح. اخير واحد اليسرى. راح نعطيها هذا العصير، هذا العصير اكيد تعرفونه شنو. يلا خلينا نشوف تعرف ولا لا. يلا ريماس. يلا ريماس. برتقال. اللي فاز ويانا بهاي ال 25، اول شيء علاوي بنين متعادلين 4-4، وايهم عرف شغله واحده، وريماس وبنين 5-5. يعني شنو؟ هاي الجائزة الكم، تستاهلون. هاي الجائزة تقسمونها بالنص الكم، تروحون للاسواق ايش تاخذون بيها اخذوا، روحوا اشتروا بيها. تمام؟ تمام. يلا هسه شو نقول لهم؟ اذا عجبكم الفيديو خلوا like واشتركوا بالقناة وتفعيل الجرس، ونحبكم و bye bye.